نتكلم على موضوع الحلقة. اليوم الصباح اجي افتح الفيسبوك الاقي الناس كلها مجنونة على موضوع اكتشاف اول حالة كورونا في اليمن. اجي ابحث اشوف ايش الموضوع، من اين اول حالة، كيف دخلت، الموانئ موقفة، المنافذ موقفة، من وين دخلوها. المهم بحثت شوية لقيت هذا المنشور، ناشرين تغريدة لواحد اسمه محمد عبد القدوس نائب رئيس مجلس إدارة وكالة الأنباء اليمنية 7. قال فيها: يؤسفني أبلغكم عن أول حالة كورونا في اليمن. تقريبا قالوا الواحدة جت من السعودية. المهم أنا جيت أقول كيف كورونا باليمن، كيف بيسووا المستشفيات، كيف وضعها باليمن، الرعاية الصحية عندنا أنتم عارفين كيف. يعني الموضوع مش سهل. كورونا يدخل اليمن، أمريكا بتنزف من كورونا. الحلقة اللي فاتت قلنا أمريكا سجلت 13,000 حالة في اليوم، اليوم أمريكا بتسجل 30,000 حالة في اليوم. المهم صراحة الناس كلهم انشغلوا بالخبر. حسب كلام محمد عبد القدوس انه جاء له اتصال من مراسل وكالة الأنباء اليمنية 7 وقال له ان في واحدة طلع فيها كورونا. نشر التغريدة، قفل الجوال. المهم الناس كلهم جننوا. واحد عمل سكرين شوت للتغريدات ونشر بالفيسبوك، واسمع لك الناس ينشروها والناس يتكلموا وجود اول حالة، والمونت كارلو نشرت وجود اول حالة في اليمن. يعني كل الناس يتسابقوا علشان الخبر ومحسين انه انجاز او واحد اخترع علاج للكورونا. صراحة حب الشعب للشائعات حب يعني ما فيش فوقها اي شيء. المهم للامانه هو مسح التغريده وقال انه تسرع انه نشر خبر من غير ما يتاكد من مصداقيته، وللامانه انه عمل موقف مشرف لو ما اعتذر للناس وقدم استقالته واحال نفسه للتحقيق. وهذا صراحه يعني نادرا ما نلقاها عندنا ان في مسؤول يقدم استقالته بسبب خطا هو عمله. صراحه انا اشكرك على هذا الفعل الاخلاقي والمهني. المهم بعد ما طلع وقدم استقالته واحال نفسه للتحقيق والناس ارتبشوا، وطلعت وزاره الاعلام واصدروا بيان بتوقيفه عن العمل بعد ما استقال، مع ان البيان متاخر صراحه، بس انا اشكرهم فيه علشان مره ثانيه واحد يتاكد عن اي موضوع قبل ما ينشره، خصوصا في موضوع كورونا لان هذا الموضوع موضوع يخص البشريه. المهم زي ما قلت لكم بالحلقه السابقه، هذه السلسله بتتخصص بالشائعات اللي على الفيسبوك او على السوشيال ميديا، واهم الاخبار الكاذبه اللي تتداولوها في الفيسبوك واللي تتداولوها وتجننوا الناس فيها. هنا نطلعها ونبحث منها ونشوف ايش الصح ونطلعها لكم. بس بالاخير يا ريت تشارك هذا الفيديو واتساب، فيسبوك، انستغرام، تويتر، انشره باي مكان تقدر عليه. لا تنسوش تضغطوا لايك للفيديو وتشتركوا في القناه وتفعلوا جرس التنبيهات عشان توصلكم كل الفيديوهات. السلام عليكم.